قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. الله أكبر. الله أكبر. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. الله أكبر. سبحان الله العلي العظيم. الله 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 الله. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. يا حبيبي. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. الله ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. الله ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله. الله أكبر. الله ما شاء الله. الله. ما